جبت لكم محبوب الجماهير، او هيك على الاقل انا احب اسميه، اللي هو ريلمي 9 بلون اسود ليلي مميز. طبعا الجهاز مقدم لنا من شركة كلمات المصطفى. جهاز كلش حلو من الناحية التصميميه، عصري شبابي كلش. الشاشة مالته 6.4 inch full HD plus، اللي هي طبعا AMOLED وهرتزيه عالية 90. واحدة من الشغلات اللي تعجبني به انه ال punch hole مالته صغير، يكون على صفحة مو notch، يعني يعطيك الشاشة كاملة، حلوة بالمشاهدة اكثر. البطارية 5000 ملي امبير، ال RAM مالته 8، الذاكرة 128، والكاميرا راح تونسكم اكثر شيء اللي هي 108 ميجا بكسل، مدعومة ب processor يعالج لك الصور بشكل لطيف اللي هو المعالج Snapdragon 680. طبعا تقدرون تطلبون هذا الجهاز من شركة كلمات المصطفى عن طريق البيجات بالانستغرام او بالفيسبوك، او تحبون تتفضلون تزورونا في كربلاء المقدسه. عندنا فرعين، اللي هو الاول بحي العامل المنطقة الرابعه، والثاني بحي رمضان قرب مصرف زين العراق. وان شاء الله نشوفكم بخير.